وبالمناسبة بمناسبة بقى ال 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 والنبي ما تقلقوش، هنخلص الموضوع بس النهارده ما تقلقوش. يعني انا بشوف اعلان لرضا عبد العال، انا في كلمه مش فاهمها، يقعد يقول ايه يا معفنه يا معفنه يا معفنه. مين المعفنه دي اللي بيقول عليها؟ انا مش عارف سامع بيبقى تقيل. مين المعفنه دي يا معفنه يا معفنه؟ واحد بيقول لي دي حاطه مخده ورا ومش عارف حاطه مش عارف رموش وحاطه ايه القرف ده؟